وسام. ألو، نحن الموساد. في هذه الحلقة من سلسلة الاستخبارات الإسرائيلية تغزو لبنان، تنشر المحطة أبرز ما ورد في محضر التحقيق مع وسام حاء، الأغلى ثمناً بين أقرانه، والذي أوقفه فرع المعلومات في قوى الأمن الداخلي يوم 13/2/2022. بملء إرادته اختار وسام حاء التواصل مع الموساد للعمل لحسابه. لم يتقدم بطلب وظيفة للخارج لتصطاد الاستخبارات الإسرائيلية سيرته الذاتية ثم تجنده للعمل لحسابها، أسوة بغالبية المشتبه فيهم الآخرين الذين أوقفهم فرع المعلومات بداية العام 2022. وسام من مواليد النبطية عام 1978 ومن سكان عين الرمانة. كان يعمل في خدمة التوصيل ديليفري. في إفادته التي تحمل توقيعه قال للمحققين أنه في نهاية العام 2020 دخل صفحة الموساد على موقع فيسبوك وبعث برسالة يسأل فيها عن إعلان استقطاب أفراد للعمل لحساب جهاز الاستخبارات الخارجية الإسرائيلي. بعد أيام قليلة تلقى اتصالاً عبر واتساب من شخص عرف عن نفسه باسم سمير وبأنه من الموساد. سأله عن معلومات شخصية عن عمله وأحواله العائلية والاقتصادية وعن حيازته لجواز سفر واستعداده للانتقال إلى خارج لبنان، وما إذا كان من مؤيدي حزب الله أو حركة أمل. أجاب وسام على كل الأسئلة التي كررها عليه ضابط الموساد في اتصال لاحق، مؤكداً أنه يكره حزب الله وحركة أمل. بعد الاتصالات التعارفية صار وسام يتلقى اتصالات عبر سكايب من شخص آخر في الاستخبارات الإسرائيلية يستخدم اسم داوود. تولى الأخير إجراء اختبارات عملية وتدريبية للعميل المحتمل. كلفه بتصوير مبان وجمع معلومات عن أفراد ومؤسسات. واحدة من مهمات التدريب كانت في منطقة الأشرفية، حيث حدد داوود مطعماً في محلة فسوح، طالباً من وسام أن يقصده وأن يضع له رسماً داخلياً يركز فيه على كاميرات المراقبة، وأن يستعلم عن أسماء العاملين فيه ورقم هاتفه وطوائف رواده. مهمة أخرى تمثلت بالبحث عن منازل للبيع أو الإيجار في الضاحية الجنوبية لبيروت، ثم تصويرها وإرسال الصور للمشغل داوود. كان الأخير يعطي عميله إرشادات لحفظ أمنه الشخصي ومنع انكشاف هويته، كأن يشتري هاتفاً خلوياً غير ذكي مع شريحة يستخدمهما في مهمة واحدة ثم يتخلص منهما. لاحقاً طلب منه مشغله شراء هواتف خلوية ذكية حدد له نوعيتها وجهاز كمبيوتر محمول وشرائح لحفظ المعلومات، ثم أوعز إليه بحجز تذكرة سفر إلى الأردن حيث سيلتقيه. كل الطلبات كانت مدفوعة الكلفة من قبل داوود الإسرائيلي مع بدل أتعاب إضافي. إلى العاصمة الأردنية عمان سافر وسام في تشرين الأول أكتوبر 2021 ومكث 8 أيام. الإجراءات الأمنية كانت صارمة. وسام يحجز التذكرة والفندق من بيروت كي لا يثير الشبهة. يحمل معه نسخاً عن سيرته الذاتية وعناوين فنادق أردنية ليبرر سفره بأنه يريد التقدم لوظيفة في فندق في عمان. هاتف خاص يتركه له مشغلوه في الفندق الذي ينزل فيه. زودوه بحذاء رياضي لينتعله قبل لقاءاته بهم، خشية أن يكون في حذائه جهاز تتبع أو تنصت. تأتي سيارة لاصطحابه من الفندق إلى فندق آخر، ويحرص سائقها على تنفيذ إجراءات لكشف التعقب. أجرى له مشغلوه اختباراً لكشف الكذب، تكلل بالنجاح. أسئلة الاختبار كانت تكراراً لأسئلة سبق أن أجاب عنها عبر الهاتف في بيروت، وأبرزها إن كان يعمل مع جهاز أمني، وما إذا كان ينتمي لحزب الله أو حركة أمل. رسمياً صار وسام عميلاً موثوقاً من قبل الموساد. في الأيام اللاحقة لنجاحه في الاختبار أخضع الإسرائيليون وسام لدورة تدريبية مكثفة تمحورت حول استخدام الهواتف الذكية وشرائح الحفظ الإلكترونية والكمبيوتر المحمول لتشغيل برامج تشفير خاصة. إثر انتهاء التدريب
أعطى ضابط الموساد وسام مبلغ 5000 دولار أمريكي ووضعه في مخبأ سري في حقيبة الكمبيوتر المحمول، مؤكداً أن المال مخفي عن معدات الكشف في المطار. عاد وسام إلى بيروت وبدأ تنفيذ مهمات يقول أنها انحصرت في تصوير مواقع يحددها الإسرائيلي في الضاحية الجنوبية لبيروت وعين الرمانة وفيردان والأشرفية. كان على وسام أن يرسل ناتج عمله مشفراً ومرفقاً بتقرير مكتوب عن تفاصيل المهمة مع وجوب الالتزام بإجراءات أمنية خاصة. في تاريخ 31/1/2022 وردت إلى وسام رسالة من مشغله داوود يبلغه فيها بأن معلومات انتشرت في لبنان عن تفكيك شعبة المعلومات ل17 شبكة تجسس إسرائيلية، طالباً منه تجميد نشاطه تماماً وبأن يحطم الهواتف والكمبيوتر والشرائح الإلكترونية وأن يوزعها على حاويات نفايات متفرقة. نفذ وسام المطلوب، وبعد توقيفه من قبل فرع المعلومات وتحديده لأماكن رمي أجهزة التشفير والاتصال، استعاد المحققون تسجيلات كاميرات مراقبة وثقت ما قام به. المبالغ التي تلقاها وسام من مشغليه الإسرائيليين تعد الأعلى مقارنة بالموقوفين الآخرين منذ بداية العام الجاري، وقياساً على اعترافات الجواسيس الذين أوقفوا في لبنان منذ العام 2009 يمكن اعتبار وسام من العملاء الأغلى ثمناً. ففي سير هؤلاء لا يتلقى أحدهم مبلغاً كبيراً من المال إلا بعد نجاحه في تنفيذ مهمة كبرى كتأمين دخول فريق إسرائيلي إلى لبنان أو المشاركة في عملية أمنية فائقة الأهمية كالاغتيال على سبيل المثال لا الحصر. ما تقدم يسمح بطرح سؤال عن مهمات ربما نفذها وسام لحساب الاستخبارات الإسرائيلية ولم تتكشف بعد. هذا السؤال ربما يجيب عنه التوسع بالتحقيق معه لاحقاً.